بونجور البنات، شنو احوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بمليار خير. اليوم جاتكم فيديو جديده، فيديو الاسود يليق بك، فيديو ماذا ترتجين بعد الصدمه العاطفيه. alright. دونك بعد الصدمه العاطفيه اكيد تحب تلبس حاجات غامقين، حاجات ما يبينوش البوا اللي زدته ولا ضعفته، حاجات يخليوك هكايا في المود نتاعك نتاع التعاسه لكن او ميم طون شيك وتفتق. عندي 3 مراول باش تمشي بهم للفاك وانتي you're slaying even though you're sad. وعندي 2 مراول للخارجه بتاعك اللي باش تمشيو اون جروب مازلت تحبوا، تعرف روحك انتي باش تشوفوا في الجروب هذاك لكن تحب روحك محليك، وزوز لبسات ولا هما 3 باش تحضر بهم العرس الفريند نتاعكم وصاحبته اللي هما مع بعضهم 8 سنين ومن الكليك ومن الشله وعرسوا وانتم سبوزي تعرسوا وهو ما طلعش في المستوى. دونك الكونسيبت ضامر وكل قلت نعملو بالطريقه نتاعي الخاصه. سورتو اللي انا بهت في روحي المره هذيا كل شيء براتيكمون كما نديتو نوار كي جاني قلت برجوليا هذا يصلح جنازه صديقك السابق، جنازه مجازيه بيان سور لطف عليه. نتمنوا انكم ترجعوا مع بعضكم مي كونسيبت جديد. دونك كانكم انتريسي وتحبوا تشوفوا شنو الحاجات اللي خديتهم واللي ينجموا يمشيو فاسيلمون للاوضاع اللي انت تبدا فيها سو ساد اما يورا بيشيك اقعد معاه. دونك اول حاجه خذيتها هو المريول هذايا. باهي نعرف لي انت ورا ليكرون توا تقول لي ملكه امان كي يزينا من الفر، ما نجموش نزيونا على خاطر اتس سو كيوت. اللي نتبع فيه عندي قديش المريول وشهره ما يدخل الشتي من قبل حتى ما يدخل الشتي ديما نلقاه سولد اوت. This is awesome. هذايا مريول تنجم تمشي به للفاك بعد ما عبيت كريشتك ليلتين ولا 3 قبل وانتي تاكل في الايس كريم وسو ساد وتبكي وتتفرج في رومانتيك موفيز اللي هو ما يحبهمش. دونك يخبي لك كاموفليك شويه لهنا على خاطر فيه ياسر اسباس من هنا. خذيته انا في التاي ايس والايس كيما تشوفوا اوفر سايزد وفيه البارتي هذايا. دونك كان ضعفت ولا سمنت ولا فما حاجه تبدلت ولا عندك نفيخ ولا عندك معدتك توجع فيك تلبس مريول كيما هكا and you're slaying. ولبست معاه البوتس هذوما شاينينج. اوكي تنجم تكون ساد اما you need to shine girl. ومعاهم هما خذيت الساك هذايا من شيين. دونك المريول هذايا من رومواي والساك من شيين والساك يجي كيما هكايا اجي فيها كالباكل هذاك اللي خارج توا. وحسيت اللي الاوتفيت الكل على خاطرها اجي سورتو كان تلبس نتصور جين في البلو يجي مزيان على الاخر مع هذايا شايني مع هذايا هكايا نتصورها تجي اوتفيت تقتل. باش تبدا متعديه في الفاك اوكي تشوفوا قاعده على البون he doesn't exist even though اللي انتي so sad من داخل وما تبيك لك تقول له بونجور. anyways دونك مريول فانا على الاخر ساك مزيان على الاخر. الكاليتي نتاعهم الاثنين باهيه. الساك الحاجه الوحيده اللي ما عجبتنيش فيه هما البارتي هذايا من الساك مقشره شويه اما ماهيش حاجه غاف. دونك يلا نوريك المريول اللي من بعد اللي باش تقت ليه بيه. دونك المريول اللي من بعد هو المريول هذايا تاع اوكي نكرهه نحبه ابيض اكحل what am I gonna do حياتي باش تاق في بعضه اكل مومنتس هذوكم مي او ميم طون I'm so girly I'm so feminine. يمكن نحرك يديا برشا نجم نطير. anyways مريول يجي كيما هكايا في نوار بلون مزيان كاليتي نتاعو مزيانه على الاخر. وقلت مادام نفك الكونتراست هذاك نتاع نحبو ما نحبوش يرجع لي ما يرجعليش نرجعلو ما نرجعلوش. لبستو انا مع البوتس هذوما اللي حسيتهم بيرفكت على الاخر توا سورتو البيريود اللي يبدا يذوب فيها الثلج ولا البيريود اللي في تونس يبدا برشا شتي مارس افريل معروفين عليه شنو. دونك بيرفكت على الاخر. ومع هذايا نتصورك تلبس ساك اصفر اوكي مازال شتي الربيع جاي قريبا لكن في مرحله كيما هكا يو نيد كولر. دونك الجون يمشي ياسر مع الغيور كيما هكايا اما هو كيرز انتي محتاجه للالوان باش تخرج روحك من السيتويشن. الالوان يجيبوا ياسر السعاده ويخرجوا من الديبرسيون حتى لو كان الدنيا موان 30 لبرا حتى لو كان الثلج لهنايا باش تلبس ساك اصفر وباش تتأنق. التوني من بعد وفجاه اكتشفت اللي السروال مكتوب فيه نقبه. دونك التوني من بعد تصلح لوقتاش تصلح الوقت اللي انت تبدا تتنفس وتقول اوكي everything is gonna be okay مش مشكل نمشي يلا مش مشكل. فجأة تلقى ميساج في الفيسبوك tu me manques ميسالش احنا منش متاع بعضنا امانك ما تبكيش. دونك من غدوة الصباح في الخرجة اللي خارجينها اون جروب
ما عادش تنجم انت ما تخرجش اون جروب على خاطر لازمك تخرج، لازمك توري حوايجك. دونك شنو تلبس مريول في النوار يعكس حالتك النفسيه كيما هكايا، لكن فيه نوار على كتفه متاع رد بيك تحط يدك على كتفي وترضيني. وفيه الحله كيما هكايا اللي هي سوبر سكسي، والمريول محزوق ويجي طويل، اما نتصورش هي لوك ياسر مزيانه كي يبدا طويل كيما هكايا. دونك دخلوا في السروال، بس عليه السروال من النوع هذايا اللي فكرني ياسر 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 بصديقتي العزيزه امل عمامو، عندها بلوج يعني بتاع فاشن، كنت نحط لكم البلوج في الباغ دانفو نتاعها تبعوها. ديما نشوفها لابسه الجون هذايا نتاع السروال ونقول واي امل، ما حسيتش لي فيه هذايا يعني يبدا هكا بوزي مع حاجه سبور كيما كاين مزيان. اما امل ثانك يو. بدلت رايي I really like it. هذايا خديته من رامواي، خديت في التاي اكسيل. كاليتي باهيه ماهوش خايب بالكل، لازم حديد، مرتاح على الاخر، فيه الغوفير هكايا من اللوطه، ولبسته انا مع الصباط هذايا. دونك عندك كوتي شيك فيمينا الترا فيمينا، عندك سروال كي تقولي لي انت مازلت تحبني فاسيلمون نجم نعطي على ساقية، على خاطر من هنا سروال كلاس ومن هنا سروال نتاع جري. وفما الصباط هذايا اللي خديته من زفول توا عنده بريود طويله، اما جادور سكسي على الاخر. وهذايا اللوك اللي بعدك الميساج هذاك لازم تخرج به. دونك المريول هذايا شي يقول I want revenge. تحبي تنتقم. دونك مريول هذايا وانتم خارجين مع الاصحاب وانتي سوبر كيوت، كي تنحي الكابوت فما هكا ايفي اوف شولدرز، اما او ميم طون ماهوش اوف شولدرز، تنجم تشوف اما مش برشا. دونك المريول هذايا تحفه، يجي في الفلوخ كيما هكايا، يصلح على الاخر للسهريات في الليل، للخارجات في الليل، ما نتصوروش يمشي ياسر كاجوال. دونك انا بيرسونيلمون ما نحبش نبدل السروال باش نوريك لوك اخرى، اما نتصورك كان تلبسوا مع سروال قماش تاي اوت والا مع جوب هكا تقتل تاي اوت، يجي مزيان على الاخر، يتسكر بلي بوطون كيما هكايا، مزيان على الاخر، كاليتي تحفونه على الاخر، وفيه الكول المذخم هذايا. دونك ديما تحس روحك اللي حتى لو كنت تحب تطبس راسك هكايا وتبكي، الكول هذايا مهز لك راسك الفوق باش ما تبكيش وديما تقعد تخسر هكايا مع شعرك تقدو بالكدا. ريفانج جيرل ريفانج. للخرجه زاده خديت الجيلي هذايا، اوكي ما يمشوش مع بعضهم، احسب روحك ما ريتش او تبدل انتي البس حاجه نوتر اكثر من اللوطه. مي الجيلي هذايا علوشه، دونك اكزاكتومون كيما جلد العلوش، نقصت في الضوء باش تنجموا تشوفوا بالكدا. دونك تجي اوفر سايز كيما هكا، انا خديت في الاكس اس. دونك التاي خديتها هي اكسترا سمول، ماهيش كاليتي اللي نقول لك راهي تفتق، على خاطر ما فيهاش لاين من داخل، ما فيهاش دوبلور، اما كاليتي مزيانه على الاخر، ك بيس هكا ستيتمنت بيس باش تلبسها، باش تعجب بها، باش تندم بها، باش كذا. دونك مزيانه على الاخر، تروا كار، وفيها الفشفوش هذايا. لحظه نطلع على المريول. دونك فيها الفشفوش هذايا اللي نتصورها مع مريول ديكولتي هكا تجي تحفه. هذيا هي من تيلي، دونك كيما تشوفوا مستوره بالكدا سورتو كانك محجبه تلبسها فوق غوب، تلبسها فوق حكايه، تجي مزيانه على الاخر. بيان سور اللون الابيض اللون نتاع السلام، ايفن ذو انتي تعلن الحرب من داخل. دونك اللوك اللي من بعد هي الغوب السو كيوت هذيا. الغوب هذيا خديتها من رامواي، الحقيقه واسع عليا، يظل خديتها في ال جوري دو اني ناخذها في الام. اون بلوس الغوب هذيا ترانسبارونت شويه، دونك لازمك تلبس تحتها فون ولا تلبس تحتها حكايه، نحسها بيرفكت على الاخر للمحجبات، سورتو كنت تلبس تحتها ليجينز ولا حكايه. سينو كنت تلبسها هكايا مع ني هاي بوتس كيما انا عامله، بيان سور من غير سلسله، جو بونس كان جاو يعني ما فيهمش حتى موتيف، نتصور يجي احلى. الغوب هذايا وقتاش باش تلبسها؟ امتى؟ هذايا الغوب باش تلبسها وقت اللي انتي مازلت متقلقه، شهر تعدى مازلت متقلقه، مي قاعده نتفرج في فيديوهات ملكه اللي تقول لي اشرقي جنحي زمري. دونك نقوم هكا صحيح النفسيه تعبه شويه، اما فما شويه نوار. رجعت نضحك مع صاحباتي، رجعت كونيكتي في الفيسبوك. دونك تلبس روبه كيما هكايا. الغوب هذايا لحظه خلينا نقربلكم. دونك كيما تشوفوا الكول هذايا كول نتاع امبراطوره، ديما الكول عالي باش يفيقك انت ملازمكش تهبط راسك اللوطه، وفما الفازات هذوما، ومن بعد الكوب نتاعها اون ا. دونك انا نتصورها كان جات هكايا تجيني احلى بياسر، كان خديت في الايز جمله واحده مزيانه على الاخر. هذيا هي بالتالي تحفه، لي موتيف تحفه. دونك فوالا هذيا روبا تاع الايامات اللي تبدا فيها ترجع
حليمة لعادتها القديمة. التوني اللي من بعد هي الجامب سوت هذيا. اوكي الجامب سوت هذيا ياسر محليها والكاليتي نتاعها تفتق على الاخر، اما فما بروبليم في البارتي هذيا، فما شويه تفصيل ما نعرفش، بديت لو كان خديت في الاكسيل تطلع احلى، اما اخرى قداش ما شبهها. دونك الاوتفيت هذايا ريفنج، باش انك كيما قلت لك في اول فيديو لك العرس نتاع صحابكم هذوكم لي زامي انتيم اللي يحبوا بعضهم ومحليهم وكيوت، حبيت انتي والسيد هذا تولي كيفهم اما ما طلعش في المستوى، لازمك تمشي لابسه حاجه تقدم كي سور دو لوردينير كيما هكايا. فما الرافلز، فما بيان سور الجبيره اللي تخليك ديما الراس الفوق، وفما الكيرفز هذوما اللي يعطيو فيمينيتي على الاخر البدن، وبيان سور انا لبست معاهم الصبات هذيا البنات. فما مالونتوندو صار المره اللي فاتت، الصبات هذايا راه مش هو ال 900 وش دولار، هذايا صبات يشبه له، ماهوش مضروب على خاطر ما فماش اللوغو نتاع الديزاينر هذاك، اما صبات جوست يشبه له. دونك هذايا الصبات يضرب ب 30 دولار ولا حاجه. والتونو هذايا هي الروبه اللي باش تحضر بها، امبارح حضرت في الوتيه، اليوم تحضر في العرس بالروبه هذيا. اوكي حبيت راكم تقولوا بهتين توا جبت طفل لابسه بروتيل ابيض تحت الواحد، انا حبيت نفسر لكم اللي الروبه هذيا انا كي شفتها في السيت نسخايل اللي مصنوعه بقماش نيود، اما هذايا النيود بيدو. دونك ما نعرفش شنو الاكشن اللي لازمك تعملها، اما حبيت نلبس حاجه تحتها باش نوريكم. دونك ليتر كي تلبس تحتها سوتيان في النوار ولا براليت ولا حكايه باش تغطي البارتي هذيا، ولا تعملها بطان ولا حكايه. anyways دونك الروبه هذيا حسيتها سو كيوت. انا كان باش نلبسها في عرس باش نبدل لها هذيا البارتي هذيا ماهيش عجبتني برشا، بديت نعملها سانتور هكا فازه على الاخر ولا سانتور في الميتال ولا حكايه، ولبست معاها الشوز هذوما على خاطر باش تعطي رابيل للبارتي نيود هذيا. دونك الروبه هذيا تحسك لي انت جايه من السكستيز، اللي انت سو رومانتيك، اللي انت ماك حاسه حتى شيء سعاد حسني في زمانك. اوكي بكيت امبارح، بكيت توت امبارح، اما اليوم متأنقه عامله مشطه عامله مكياج ولابسه الروبه هذيا وجايه للعرس. فما برشا انوثه، فما برشا رومانسيه، حتى لو كان انتي ما عادش معاه مازلت عايشه الرومانسيه مع نفسك. والتونو الاخرانيه هي التونو هذيا. دونك التونو هذيا باش تلبسها وقت اللي يجيوك صاحباتك في الفاك تبدا متعديه كالناس المليح، يقولوا لك ايمن يحب يرجع لك، اكسكيوز مي، هكا المومنت هذاك اللي تسترجع فيه طاقتك، اللي تقول شكون كايني نعقل على الاسم هذايا، الوجه هذايا كايني ريتو كيلكو باغ، عمالك لابسه بالغاز ام اوفر ات. دونك تلبس تونو كيما هكايا. دونك كيما تشوفوا الفيست هذايا ام سو ان لاف، خاطر تجمع بين القماش هذايا تاع امل عمامو وتجمع بين الكوتي الفازي هذايا كي تحس روحك جون ودافيه ومحليك وعامله جو او ميم طون انت ستايلش على الاخر. بس معاه لي بوتين هذوما سو كيوت اللوك، وتبدا حتى يدياتك هكايا وماشيه للبوفيت، القهوه في البوفيت يقول لك نزلت نحبك، وقتها انت حاضره باش تقول الاجابه نتاعك، اسكو انت زاده مازلت تحبه ولا لا، والا you're so over it. دونك فوالا البنات، ان شاء الله يكون الكونسيبت نتاع الفيديو هذا يعجبكم. عملت عليه جو على الاخر الكونسيبت هذايا، خاطر كل بيس نلبسها هكايا عندي سيناريو كامل في مخي فريمون. يعني حتى لو كان عندك صدمه عاطفيه بربي ماكيجي والبسي وصبغي واعمل جو لروحك، اختك من الديبرسيون. عمركم شريتوا وليد في العالم هذايا ديبريمي ومهنتل وحالته تقرب على طفل، حتى لو كان يحب يموت عليها، ديما دينو مزيان، ديما زبدريه محليه، ديما شعره بجين. دونك فوالا البنات، ان شاء الله تكون الفيديو هذايا عجبتكم. على بخير، بسلامه. زوبي زوبي